ساري مጨረሻ ፐሬድ እስካት ወጥብ ጣሜት አንቴኔር اسمع مرنك اخل انا وصلت من بقى يودا يوداي ما تعرف عن كرتا بسمع شاي بقى مጨረሻ ፐሬድ ማስተሚር بيني ويساروني زغنا نقدر نقعد كان انتي ثم هذا حبوس لي وا كميدا مالت حزن مهار لنا بصاحينا لمصاينا بروح يخون بيكون خصاين بار حزن سي يمهروا يمرقوا عندهم السرح لي يرقوا من يوم سدة سخلوا سخل إذا حسبنا ناس صارني فوتي يخوني كو سدة الوقت فوتي يخوني سرح سدة سن أيما قدماي ነገር ፍሉይ ሙያዊ ክእለት ሊውሉ ነገር ግን ፍሉይ ክእለት ሙያ ወላውን ሃልይዎም ዓዶም ሰላም ሳነት ፍቅሪ ይስኡንሞ ስደት ከም ሓደ መማረጽ ገይሮም ስደት ወፊሮም ክስሩ ይሓስ ይኸሙ ብዙሕ ስደት መንእሰይ ወጣት ምስትምርቱ ምስክእለቱ ይስደት ወይ ብኒ ኣነ ግን ተማሂራ ስደት ኸይደ አይደለም ስፈጣር ለ ሳሪ ምንንገ يحزو يحزو ايوه زرا سلاس تقول عما كايدا دس يلني بسرو انتي ولد اكايدا دس يلني لي واكايدا اسوتو ناوركم يتردني جن بس حزي ساعات كو قلعوت نسمع حزتا استفدت لا اكايدا البال كل راخاي نغري خايو اكايدا يتعمل البال بقى حز نتمارت يلا كترددا مسمع حزتا كتاصنع تزنقلات كون دمو تتمصتلا بصاي يطيقوا نتم هنا حلفنا يدو تم عبيت قلعد حلفنا يو احنا زي اما كايدا سدس يلني واي هم زي سامشت كوياتم شت لها دعي كون بصاي غيركم طيق قبل والو على تتمصتلا مطيق ايو قلعنات نغات قطنع بينا يوم قطع بيد عم يوم نيرهم قال لي زي كايدا ولا عما تاتي ولا تشكي ما حيت مصنع زوالا تغوري تمرقا تصنع لا تغوري سالبام يا واتا قولنا حميت مصنع لا يا يتو واي نالعنا يا سمصيا بابو سمعتكم خمعتكي زغالي خمعتكي قاعد احنا زاخي جنبي ما ويلكي تفاوي نيرو صبو نيرو تمرتي لا استكفلي وي بس هي مخدمة بابا أبي مشغل شازي وي داتنا كوين نيران أبي لا يوراتين أبي لابراري أبي جيل تعي لابراري فا لا يورر ما تصنع البوطاني أمو مستفردستم هارو زعلا أوه خير كات تصنع اسمين مش محزن من يا محزن خمس من يا واي حدا قويدا محزن ثلاث مرتين سوالي واي من محزن تويني كاشيلكم محزن يا بابا ليك فطاي سنة سرعة غير سخي من محزن خي من يا محزن مير قوريات تا غروتنا مليوا و كوس دكي شينا قاعدين خلينا حزم ما لحنا ما بول الرأينا أنا
بلو قرص زبدك قرص بيتنا من كاميرا ويستي وسلام كل هذا على فيكم إذا علتي هات قبل لا تمثل اليوم لي سوي عطف سوي يا عم إيه قمان وقمان وعلى علي تدي لا أخا وعلى توزعه كاسي كاكيو برهان كل برهانة سمو برهانة سو برهانة إيه يحمي وعلى كان تاخم خمس كذا أيوة ترى يعني ريدي مقدمة تهزانة ترى هذه تسي أيه فرلاي تسي إندا تسي أيه فرلا Awalnya ما سلا نعمل setiap kali ada anak حنيا هذا وانكي يا كي الحنا هاي حنيا قلنا أخبر لكم قرصتهم طلعوا مجمرة زين لا قد حطيت أو تحت كم من قرص أنت ميرم هو ya سلاسل ولا ولا نازل فريق كنا خابر قاسم قلت فميل علينا آمين وضعنا هذا وضعنا أمين أمين خمس جرا إزاي كم تهبل هاي الجرس حرفيهم What happened يا بنت شو تسوي انتي شو تسوي وقفه بس ما تشتغلي 24 ساعه بس شو مشكلتي سوري مدام والله سوري شو سوري كل يوم انا بعطيك فلوس مو بلاش أنا اشتغلت ترى مدام سوري انتي بس هو كل يوم تفكير شو مشكلتي ما اعرف لازم عادة تشتغلي اذا ما تشتغلي اذا ما بدك تروحي أوكي معلش ماما والله ماما